الشي الا ما قديتيش تطير جري، ولا ما قديتيش تجري تمشى، ولا ما قديتيش تمشى زحف. المهم هو ما توقفش وكمل، ما تعطيهمش الفرصة فين يفشلوك. شتي الا شتيني كنطيح بلا ما تعاوني رجع اللور وشوف الرجال كيفاش ينوضوا. كاينين شي ناس كيتسناو غير طيح، نوض وكمل الطريق، كاينه واحد الحاجة زوينة كتسناك. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين؟ لبس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ خدامين باركين؟ ايوا الله يسهل عليكم. واحد الفيديو غنديرو لكم خفيف، من شحال هادي وانا باغا نديرو، ولكن يعني صيفط السلعة الناس بزاف ديال الاخوات وبزاف ديال الرجال وداكشي، ما لقيت بزاف فعلا ما عارفينش هاد القضية. انا غنشاركها معكم دابا، كنتمنى تفيدكم ان شاء الله، اكيد غتفيدكم. هاد الثوب هذا عندي في صاله ديال، عندي commande، اللي بغى يخدم شي commande في هاد الثوب هذا invisible، داك ديال البلاد، داك الرخيص ديال 33 درهم، انا راه تناخذو بقل من 33 درهم. اللي بغاة يتواصل معايا ماشي مشكل. المهم هذا ديال 33، بعد الخطرات كناخذو حتى ل 30 درهم، ولكن ماشي دابا، يعني ملي كيبغي يسالي البرد، ولكن دابا نيت كناخذو بقل من 33. المهم هاد انا دابا خدامه وقلت ندير لكم هاد الفيديو باش كلشي يستافد. راه دائما تنبغي ندير لكم هاد الفيديو، تنقول صافي دابا نديرو، ولكن دابا جا الوقت ديالو. هذا كيفاش غتخدموه؟ هذا بلا خيط. كيفاش تخدموا هذا؟ هاد الثوب هذا بلا خيط. انا ما تخدموش بالخيط، وماشي غير انا، كاع الناس هادشي ديال السوق ما تيتخدمش بالخيط. هاد السروال هذا راه سروال انا غادي نصورو لكم في اخر ديال الفيديو. فيه اللوان، فيه جميع الالوان. هادو خدمتهم فيه، خدمت فيه كاع الالوان ديالو ديال الرجال. كيدير 260 جملة، واللي بغاني نصيفطو ليه مفصل 10 دراهم بالثوب بالفصاله بالتقديه بكلشي، 10 دراهم الواحد. يعني كتديه انتي تخيطيه، حيت هاد القضية درتها مع واحد الاخوات، والله يسهل عليكم حتى نتوما. اللي بغاة يعني طالع مخيط بالسير ديالو غنديرو لكم في الاخر ب 260 جملة اللي بغاة. المهم هذا حيت رخيص، انا قلت لكم الثمن دابا ديالو راه رخيص، هذا جاني عليه commande. المهم انا خدامه فيه، هذا ما تيتخدمش بالخيط، هذا رخيص، والا مشيتو خدمتوه بالخيط ما غيسلككمش في الثمن، حيت كيتباع رخيص بزاف. ودائما الحاجة اللي كتباع رخيصة خصنا نمشيو نشوفو كيفاش هي كتباع رخيص. المهم علينا، ها هو الخيط، هذا الخيط العادي راه كنخدمو به هنايا في البرا كما كتشوفوا. يعني البراوات انا ما تنخدمهمش بهذا الخيط هذا، ما تنخدموش في البراوات في هذا الموديل، تنخدمو في شي حوايج اللي qualité. غير هو هذا تيخدموه الناس ب trois fils، انا تنخدمو ب quatre fils. المهم هذا الخيط هذا ما غنستعملوش، ما كنخدموش به. كاين واحد الخيط واحد اخر، هو ماشي ما سميتوش خيط، هو هذا راه ماشي النيلو، هذا ماشي البوليستير النيلو. الماكينة راه مغبره، ما تديوش عليها، ها نتوما ما تديوش على سميتو، كنت خادمه الابيض، الماكينة دغيا كتوسخ. هذا راه هو النيلو، ها نتوما كتشوفوا هو هذا النيلو. الخيط ديالو ها هو راه رقيق، خيط ديال النيلو رقيق بزاف. ها شفتوا كيفاش نحاول نوضحوا لكم. خيط ديال النيلو نتوما كلكم عارفينه، ولكن هذا الخيط ديال ال pincé ها نتوما كما ها نتوما دابا واضح انا خدامه به هنايا. هنايا كتشوفوا فيه هذا بحال الابيض، هذا راه غير واحد تراب ابيض ديال الجير طاح عليه. ها نتوما كتشوفوا، انا غنوريه لكم واضح، هو هذا ال pincé. ها نتوما غتمشيو عند اي مول الخيط تقولوا ليه عطينا الخيط pincé، كاين فيه هو غير الابيض والكحل، ما كاينش فيه الالوان. ها نتوما سمحوا لي على التصوير حيت الكحل ديما ما تيعطيش اللون. ها نتوما هو شوفوا كيفاش داير، كنحاول نتيريه وندير. هذا ما كيتقطعش راه قاصح، غير انا راه كيخدموا به هما للسوق trois fils، وكيديروه حتى في conteuse. انا ما كنديروش في conteuse، انا كنديرو غير في ال surjet، وما كنديروش trois fils. كاين اللي كيديروا trois fils، انا ما كنديروش trois fils، انا راه كنديرو quatre fils. ها نتوما شفتوا كيدير، ولا جريتو هذا راه ما يتقطعش لكم، ماشي بحال سميتو، ماشي بحال الاخر. ها نتوما ها هو البيض ديالو، راه هو راه غليظ. ها نتوما واخا دابا انا ما كاينش اللي يصور لي وتهرست لي ديك ال trépied. هانتوما كيف كتشوفوا هذا راه ما تيتقطعش بسهوله، راه غليظ كيديروه في البرا. هذه راه صغيرة لان هادو خادمه بهم انا، ماشي جداد، مبقاوش عندي جداد. المهم هذا راه pincé، قول ليه يعطيك pincé راه غيعطيه لك، راه كلشي عارف، غير كاع الناس ديال الخياطة الحريفيه راه عارفين، ولكن الخياطة قليل اللي عارف. هانتوما في البيض يقدر يبان لكم ها هو الفرق بينه وبين هذا اللي كتعرفوا نتوما دائما، هذا النيلو. صافي ملي غتشوفوه راه غتعرفوه بلا ما يوري لكم حتى شي واحد. هانتوما هذا النيلو شوفوا كيفاش داير، راه كنصور غير بيد وحده. النيلو شفتوه كيفاش داير، شفتوا النيلو؟ وهذا pincé راه كيبان غليظ، هانتوما شوفوا الفرق بينه وبين النيلو. صافي غير تتعرفوه صافي كتوليو تميزوه، هما راه كيتشابهوا، ولكن هذا راه ماشي نيلو، هذا راه سميتو ال pincé. دائما تنبغي نشاركه معكم، وانا راه شحال من وحده كنت خدامه معاها سنين كتخدم هادشي ديال السوق، وكنقول لها كيفاش كتخدمي بالنيلو في البرا وما كيتقطعش لك. والله ما كانت بغات وحده تنعرفها انا، كنت صاحبه معاها، والله ما بغات توريني انا كيفاش كتخدم. يلا ما ورتنيش حتى عرفتها سنين عاد عرفتها. ايوا هذا هو ال pincé كنديروه في البرا. علاش كيقتصد عليك؟ لان بوبينه كبيرة تدي، تلقاو عندي بزاف انا منهم، حيت انا كنديرو حتى في السرجيات الاخرين، فهمتي؟ فهمتوا؟ المهم هذا راه مزيان وتيخدم، ما تيتقطعش في البرا. الا درتو النيلو في البرا راه غيتقطع لكم ولا تلقاو مشاكل. هذا هو ال pincé، ونوريكم مازال شنو يمكن لكم ديروا به، غادي ينفعكم بزاف من غير هاد الخدمة. والله يسهل عليكم كاملين، وما تنسونيش من صالح الدعاء. الله يسهل عليكم. انا راني تفكرتكم في هذا الفيديو، هذا الشيء راه حصريا ما كاينش في اليوتيوب، انا ما شفت حتى شي واحد في اليوتيوب. انا دابا راه غادر 5 سنين باش حل هذه القناة، يعني ماشي جديدة في اليوتيوب. والدافع اللي خلاني ندير هذه القناة هو ان شفت بزاف ديال الحوايج ما كاينينش في اليوتيوب، داكشي علاش كنت كنكتب لكم شي حاجة كنكتبها حصريا، وعاد كتنتشر من بعد، الناس كياخذوا دوك الافكار وكيستعملوها. الله يسهل على كل واحد. المهم راه انا هادشي اللي كنقول لكم دائما في القناة ما ناقله من عند حد، ما هادشي كنخدم به انا، وهادشي انا عارفاه يعني من خلال الخدمة. وهاد الخياطة راه بحر محدك كتخدمي وانتي كتعلمي. راه انا شحال من حاجة مؤخرا بحال هاد الانواع ديال الكيدات اللي خرجوا راه بزاف غنديرهم لكم، انا شفتهم وخديتهم وشحال من حاجة استعملتها. راه بحر ما كيساليش الخياطة، راه ما كتساليش. شي حد يقول لك انا تنعرف كلشي، ما يمكنش، ما كاينش شي واحد اللي كيعرف كلشي، كاينش اللي كيعرف كلشي. ايوا الله يسر لكم كاملين، وما تنسونيش من صالح الدعاء. هذا فيديو خفيف درتو لكم غير باش نوصل لكم هذه المعلومة، والله الا معلومة مهمة بزاف. ومن ورا هذا الفيديو ان شاء الله غندير لكم كيفاش ما يتقطعش لك الخيط، كيفاش ما يتقطعش لك الخيط في السورجي. بزاف البنات واحلين مع السورجي، واخا تكون الماكينة قديمة راه تقدري تخدمي بها، واخا تكون جديدة. دائما تنقول لكم هذه الهضرة، واخا تكون جديدة راه الا ما عرفتيش تخدمي فيها راه ما غتخدمش لك، واخا تكون جديدة يعني بال garantie ديالها، يعني من خدمتك. ايوا الله يسهل ليكم والله ييسر ليكم يا ربي، وما تنسونيش من صالح الدعاء. انا كندعي معكم دائما وكنحبكم في الله، وكما انا ما تنبخلش عليكم بالنصائح وكنشجعكم نوضوا. والله الا العظيم الا انا بعض المرات كنبغي غير اللي يقول لي انا راه خدام نوضي ديري، يعني حنا ما كنغيروش من بعضياتنا، ولكن ماشي المنافسة راه كتكون منافسه خاصها تكون شريفه، ولكن حنا ماشي كنحفزوا بعضياتنا، نحاولوا ناخذوا شي حاجة اللي ايجابية، ما ناخذوش شي حاجة سلبية. ايوا الله يسهل عليكم يا ربي، وما تنسونيش من صالح الدعاء. راه كنبغي ندير لكم فيديو كيكون عندي الصداع، كنقول خلي حتى يكون الجو هادئ، ولكن ضروري صداع في الزنقة. ايوا الله ييسر لكم يا ربي. شتي انا دائما تنقول يا ربي الله ييسر لكم، دائما ولات فمي ولا دائما تنتفكركم، دائما تندعي معاكم، ما عمرني ما نسيتكم. وحتى نتوما يا ما تنسونيش من صالح الدعاء. الله يحفظكم والله ييسر لكم.